السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مع جديد قناة أبو بهدي للتكييف والتبريد. اليوم سأتكلم لكم على طريقة تغيير كمبروسر بالنسبة لغرف، بالنسبة لثلاجات العرض أو ثلاجات تحفيظ الأجبان وحتى اللحوم وكل شيء، لأن هذا تقريبا التصميم هذا موجود في جميع الثلاجات التجارية أو الثلاجات أو غرف التبريد الصغيرة التي تكون درجة تبريد يعني موجبة. فهذه هي أغلبية التصميم هذه بالنسبة للكهرباء وبالنسبة لهذا. فعندنا مشكل في هذا الكمبروسر، أنا كنت كلمتكم عليه في فيديو سابق. كان عنده مشكل، دخل ماء لجوا الضاغط مما أدى إلى احتراق الضاغط فأصبح يسحب، وتكلمت عليه في فيديو سابق. اليوم سنقوم بعملية التغيير. كم لاحظ عندنا هذا الكمبروسر المقاس هذا تقريبا موجود، لو وجدته في النت ووضعت السيريال فتجد انه تقريبا نصف حصان، يعني 1:2. سنقوم بتغييره. اول شيء يعني عملية فك الكهرباء. كما لاحظ الكهرباء سنقوم بعملية فتح خط الدفع وخط السحب وفك الصواميل، يعني طريقة سهلة جدا. وسنقوم بإزالة الكمبروسر. وعندنا هذا الكمبروسر الجديد هو هذا، سنقوم بتغييره في نفس الثلاجة. سأوريكم الطريقة كيف تتم واللحام. وسنقوم بتغيير الفلتر، مكان هنا الدفع الفلتر وكل شيء، تركيب أسلاك المروحة والكهرباء، هذا كل شيء وسأتكلم عليه بالتفصيل. قمنا بفك القديم، ركبنا الجديد. كم لاحظ نفس غيرنا العلبة كاملة حقت الكهرباء بالستارت والكبستر وأسلاك الكهرباء. لاحظ الأوفرلود راكب على الكومة هنا، هذه الكومة. وعندنا الأحمر ستارت، وعندنا الأزرق رهن. واحد كل شيء ركبناه. بالنسبة لهذا الكبستر التشغيل، هذا هو الكبستر الإقلاع. هذا رولي دو تونسيون، يعني رولي الفولتية. الأسلاك الكهرباء، واحد هنا الفازة والنتر. أول شيء قبل ما نقوم بتلحيم أي شيء سنقوم بتجربته. أول شيء، بعدين نقوم بعملية تلحيم المواسير. خط السحب كما تكلمت عليه هنا، هذا بالنسبة لخط الدفع هاي بريشر. سيتركب الفلتر تكلمت سابقا. هذا دخول للإيفابوراتور، وهذا دخول هنا للكوندنسر. سنقوم بعملية التشغيل. سنلاحظ كم أمبير يسحب هو بدون، يعني شغال بدون فريون. بسم الله. سحب الأمبير 0.9، يعني شغال كهرباء وسع الكمبروسر بدون أي فريون. سنقوم بالتشغيل بعدين لما نعبي الشحن فريون ولاحظ كم حيسحب من أمبير. إذا كنت من متابعي القناة أرجو الضغط على اشتراك ليصلكم كل جديد، والضغط على الجرس، ولايك لجميع الفيديوهات. وشكرا لكم جزيل الشكر.